Bonjour les amis, aujourd'hui notre recette, maman et moi, on a recyclé des vieux croissants en une recette vraiment délicieuse, extraordinaire, très facile à réaliser avec des ingrédients simples et disponible dans toutes les maisons. Regardez bien cette vidéo, abonnez-vous sur la chaîne, mettez-nous des j'aime et sans oublier de cliquer sur la cloche pour avoir toutes les nouveautés de cette chaîne. Au revoir, à bientôt. السلام عليكم اعزائي، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناتي لي ديليس دو مدام بوستا. اليوم الوصفه تاعنا هي اون سورت دو بان بيردو، بصح انا اليوم رايحه نديرها لكم بلي كرواسون دي بان شوكو قدم قعدوا لي من البارح. رايحه نحضرهم بمكونات كتير بسيطه متواجده في اي بيت، وهي ثاني اون فاصون لي ما نرموش ولا من on perd pas les croissants ما كليناهمش frais هكذا au moins on pourra les manger, c'est super bon et super délicieux. شوفوا المكونات ديالي هنا بثلاث مكونات كتير بسيطة. عندي هنا دي vieux croissants قعدوا لي من البارح، دي بان شوكولا دي croissants. تعرفوا كاع بلي الكرواسون كي يقعد كي شغل يتعجن شويه. كاس حليب، زوج مغارف زيت، مغرفه كبيره سكر، زوج حبات بيض، من طابلة شوكولا، هذه سي فاكولتاتيف، حبيتو ديروها حبيتو ما ديروهاش، وقرصه ملح، وانا زدت مغرفه فانيليا. هنا نكسر زوج حبات بيض دون ان سالاديو بيان في صحن كبير، نزيد عليه المغرفه الكبيره تاع السكر، نخلط بيان افيك اون فورشيت اي اون بانسي د سال. فوالا، نزيد عليهم اون كويير كافي دو فاني باش نكسروا شويه الكو تاع البيض، ولا زيت دو سيترون كيما تحبوا. نزيد عليهم بشويه الكاس تاع الحليب، je mélange bien. من بعد نزيد زوج مغارف كبار زيت، نخلط فوالا حتى j'adore bien l'huile dans le mélange. فوالا، من بعد je prends les croissants ديالي كيما رايحين تشوفوا. انا هنا كيما قلت لكم سي فاكولتاتيف، تقدروا تستعملوها تقدروا تستغنيوا عنها. نقطعهم في الوسط، ندير فتحه في الوسط باش نحط فيهم دي مورسو د شوكولا. كم تقدروا ما تديروش الشوكولا هذه، سي فاكولتاتيف. فوالا، حنا بكري امهاتنا وجداتنا كانوا يديروه بالخبز، هاد الوصفه يخدموها لنا بالخبز بزاف هايله، كنا نحبوها كاع. مو بيرسونيلمون جادوري، ويرشوا عليها السكر كي يطيب. فريمون اون روسيت مانيفيك. انا هنا رايحه نحضر لكم زوج دو تكنيك، طريقتين. الطريقه الاولى هي نحط لو كرواسون تاعي ولا لو بان شوكو تاعي دون لو غوفريي اللي عندها الماكينه تاع لي غوفر، تخرج فريمون ديري دي فري غوفر. اللي ما عندهاش طيبها بلا فاصون ارتيزانال كيما مولفين دون اون بوال في مقله وزيت. فوالا، نستناو ابوبري 2 مينوت ونحيوها، تخرج طريه وبزاف هايله بزاف بنينه. Elle prend la forme du gaufrier, on dirait une vraie gaufre. تمدها الواحد هكذا، ما يقولكش بان شوكولا ولا كرواسون، يقولك سي د لا بات ا غوفر. هنا درت اون بتيت غاناش شوكولا، ذوبت شويه شيكولا مع شويه زبده، اون كويير سوب دو لي. هاليك انا درت اون دوزيام في لو غوفريي توجور.
هاوليك كيف je mets de la ganache au chocolat par dessus. هنا زينتها avec quelques rondelles de banane، ولا في موسم الفراولة تقدروا ديروا des morceaux de fraises، شويه نعناع برك للتزيين، تقدروا ترشوها بشويه سكر غلاس، كل واحد والذوق تاعو، تقدروا ديروا العسل من الفوق كراميل وبور صالي، كل واحد والذوق تاعو، ولا تخلوها ناتورال. لو كرواسون ديجا لو غو تاعو بنين، والشيكولا تاع الداخل ثاني الا بون غو. شوفوا كيفاش ذابت معايا الشيكولا لداخل، صدقوني كتير هايل، sincèrement c'est plus bon que les vrais gaufres. خرج بيان موالو. هنا الطبسي هذا خربشت فيه بنتي، ما حبيتش نمسحوه، هي لا توش تاعها هاي ليك النتيجه فريمون اكستراوردينير. هنا خليت 3 واحد اخرين درتهم بلا فاصون ارتيزانال، جو لي زي بلونجي في هذاك الخليط اللي خلطناه مع الاول، دوكا نطيبهم في مقله. هنا زوج فيهم الشيكولا، وواحد خليته هكذاك ناتور باسكو كاين اللي ما يحبش هنا في البيت اللي ما يحبش الشيكولا لداخل. صدقوني توليو ما ترميوش كاع لي كرواسون لي بتي بان اللي يقعدوا لكم، ميم لا بريوش لا مونا اللي تقعد لكم vous pouvez la recycler de cette manière. صدقوني فريمون سي سوبر بون. مع القهوه حليب العشيه. فوالا هنا سخنت شويه زيت وحطيتهم يطيبوا. فوالا جو في ابلاتير او بيان نعبز عليهم شويه avec une écumoire ولا une spatule ديجا باش يدخل طياب لداخل وتذوب الشيكولا ديالي، اي اوسي باش يخرج كروستيون من الفوق اي فوندون على الاكستيريور. صدقوني فريمون كتير هايلين. فوالا نعبز عليهم هكذا من داك حتى يطيبوا، ونحيهم سور دو بابي ابسوربون. انا فرانشمون جو بريفير الطريقه الاولى باسكو ما فيهاش زيت، الغوفريي ما نديروش فيه زيت، بصح اللي ما عندوش غوفريي يستعمل مقله و سي لو ميم ريزولطا. فوالا هاي لك النتيجه النهائيه. شوفوا الشيكولا كيفاش ذابت الداخل دو لا ميم مانيير. فوالا نتمنى ان الوصفه تكون نالت اعجابكم. هذا اللي درتو ناتورال بلا شيكولا لداخل. نتمنى انه هذه الوصفه نالت اعجابكم. اشتركوا في القناه، حطوا لي جيم، تنساوش تضغطوا على تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، والوصفه راح نحطها لكم في اخر الفيديو. الى اللقاء، الى حلقه قادمه ان شاء الله.